هاي البنات لي سباغيتي ديالنا زوينه فنه، والله الا غير جربوها البنات على حسابي، حتى هي كتجي غزاله كتجي فنه. شي حاجه يعني فيت في. انا كندير معاها الشيدر، كيعجبني معاها لو شيدر. وها هي باقا تبارك الله. هنا منين يجيو وليداتكم توطالور في العشيه راه تقدروا ديروا لها غير لو مود بريشوفاج. وها نتوما مهنيين بصحه وراحه. جو بريبار اون صوص بولونيز ا ما فاصون. عندي هنايا خيزو، بصيله، لي طوماط سوريز. لي طوماط سوريز كيجيو حسن في لا صوص بولونيز. دونك شنو غادي ندير لهم هنا؟ غادي ندير لهم لا فونكسيون توربو. فوالا غادي ندير توربو هاد لا فونكسيون هادي. دونك فوالا البنات لا فونكسيون توربو كيف قلت لكم هي هادي. علاش كتعجبني هاد لا فونكسيون توربو؟ حيت اولا سريعه بزاف، وثانيا تتخليك تكونترولي نتيا الكاليبر تاع لي زاليمون ديالك. دونك انا جو في ميتر 2 سكوند 2 فوا. فوالا البنات. دونك تنسيليكسيونيو من هنا وتطحن لينا هنا لو تيرموميكس. ما كيتحلش بوحديتو في لا فونكسيون توربو، خصنا ضروري نرجعوا ليكرون داكوي. فوالا ها هو تحل اوتوماتيك باغ سيكوريتي. انا ما خصنيش نخبط هكا الصراحه. فوالا ها هو المطيشه مع خيزو مع البصيله. دونك لا كيسكو جو في فير؟ جو في اجوتي كفيته. فوالا انا جو بريبار غير اون بوتيت كونتيتي ديال هذا. غادي نزيد عليها زيت العود. تنقوي انا زيت العود في لي باط حيت نورمالمون كيكونوا ناشفين. دونك هنا غادي نزيد زيت العود مليحه تحميره. فوالا ابري 15 مينوت دو ريسولاج باردون ها هي لا بولونيز ديالنا وجدات. دونك هنا انا شنو كندير؟ كنمشي للمنيو اولا تندير لا ريشيرش ديالي، كندير كويسون دي بات. ها هي دونك فوالا تيخرج لينا 1674 كويسون دي بات. شنو ما بغينا في لي بات، يعني اي نوع كليتو ولا اي نوع شفتو ولا اي صوص كتلقاوها هنا في كوكيدو. دونك انا جو في فير ان بازيك لحقاش ديجا وجدت هنايا لا صوص بولونيز ديالي ها هي طايبه. دونك هنا عندي لا كويسون دي بات. انا جو في ميتر دي سباغيتي. فوالا كومونسي ا كويزيني. عندي 1200 غرام دو. نورمالمون هاد لا كويسون دي بات كنديروها منين تنبغيو نسلقوا لي بات. انا شنو كندير؟ تنخلي لا صوص بولونيز ديالي وتنزيد عليها واحد 500 غرام ديال الماء. فوالا ها نتوما البنات 500 قول 520 قول 600 باردون. يعني هاد لاصوص ديالي كيطيبوا ليا فيها لي سباغيتي او فور اي ا مزور. غادي تشوفوا كيفاش. دونك هنا غادي نزيد ندير سويفون انسيري لو غوبلي اي لو كوبل اي لو كوفركل اي لو غوبلي دوزور. ها هو سويفون. عندنا 10 مينوت ا 100 دوغري. انا ديجا درت الماء ديالي سخون. دونك جو في زابي هاد ليتاب روتيري لو غوبلي دوزور. ها هو باردون راه تنخدم غير بيد وحده. هنا شنو تيقول لينا؟ اون كويراس كافي دو سيل. انا ديجا دايره لا صوص. هنا كيعطيني 300 غرام دو بات سيش كورت لونغ بين او سباغيتي باغ اكزومبل، يعني اللي بغيتي. vous avez l'ajouté par l'orifice ديال الكوفركل. فوالا البنات ها زدت لي سباغيتي ديالي. جو في ميتر سويفون. عطيني 100 دوغري اي لو سونس انفيرس. وهنا شنو تيخلي لك نتيا الوقت؟ سا ديبون على لي بات ديالك شنو مكتوب فيهم. ها هما لي بات كل وحده شنو مكتوب فيها. انا باغ اكزومبل عطيني هنايا 5 ا 7 ا 9 مينوت. عندي هنا لا مارك بانزاني 7
9 minutes de cuisson. دونك هنا شنو غادي نجي، انا ما غاديش ندير 7 9، غندير 10 كوم صح. حنا المغاربه تنبغيو شويه لي بات يكونوا طايبين ماشي الدنتي. فوالا البنات ها هو. وقال لي هنا tournez le sélecteur sur la vitesse 1. ها هي. وديجا هوايا داير ليا لو سونس انفيرس. فوالا البنات. وكيبقاو لي بات ديالنا كيطيبوا وكيدوروا او فور يا مزور كيدخلوا لينا في ديك لاصوص وكيطيبوا. ساشون انا البنات كو هاد لاباط اللي عندي راه فيها 500 غرام، يعني انا دايره تقريبا 450 غرام ديال لاباط ديال لي بات. ها نتوما 500 غرام، خليت منها غير هاد شويه، تقريبا درت 400 قولي شي 420 غرام ديال لي بات. فوالا وتنخلوها هي تطيب وهي اللي مزيان في الترموميكس البنات وهو اننا نقدو نبروغراميو نابورت كيل غوسيت، نخليوها كطيب ونمشيو نقضيو شغلنا. ما كنبقاوش حاضيين عندك لاباط يتحرقوا، عندك يتسلقوا، عندك يعني عندك ينشفوا لينا، عندك يلصقوا. دونك لي بات كيطيبوا اون توت سيكوريتي. دايوغ ماشي غير لي بات، كاع لي غوسيت ديالنا وكاع لي بلا. فوالا البنات غنتلاقاو ان شاء الله منين غادي يطيبوا لينا لي بات. كنرجع البنات ونحل واحد لا بتيت بارونتيز، سي كو لو تhermomix سي اون ديكوفرت. قد ما حنا صافي دي زاني كون طرافاي في تhermomix، و اشاك فوا اون ديكوفر تhermomix، اون ديكوفر دي نوفيل فونكسيوناليتي، دي نوفيل استوس. اشاك فوا سوا تجبريها لراسك، سوا كتفرجي في ناس اخرين اكتشفوها كتجربيها. يعني التhermomix دائما تيخلي لك ديك كيف تنقولوا داك المخيله ديالك دائما انت كتبدعي مع التhermomix، دائما كتبدعي. وما عمرنا ما كنتعلموا في دقه واحده، يعني دائما كنبقاو نتعلموا. فكيف كتشوفوا البنات هما لي بات ما بقاوش بحال قبيله، غاديين تيدوروا تيدخلوا لي في لاصوص وغادي يطيبوا في لاصوص بولونيز ديالهم وفي المريقه ديالهم. ما يبقى لي غير نغابي عليهم شي شويه الفرماج من الفوق. دونك فوالا البنات تعطينا لو طون دو غوفرواديسمون. دابا راه لو طون دو كويسون سالا. اي فوالا اي فوالا البنات لي بات باردون نحبسو. فوالا هما لي بات ديالنا طابو. شفتوا ما تيجيو لا ناشفين لا فازقين لا حتى شي حاجه، تيجيو غزالين. ها هما البنات مهورين وتبارك الله عامرين بلا صوص. وسيت اون صوص اللي فيها لي كاروت وفيها دي ليغوم اللي غادي ياكلوها وليداتنا بلا ما يعيقوا. ولي بات هما طايبين مزيان. ما نقول لكمش البنات البنه ديال هاد لاصوص وهاد لا فاصون باش تيطيبوا لي بات في تhermomix بلا ما نسلقوهم بلا حتى شي حاجه، كلشي كيطيب الا فوا.